طبعا انسي كل مشاكل البشرة، انسي تجاعيد البشرة، انسي الخطوط الرفيعة حول منطقة العين، وفي نفس الوقت ازالة تصبغات البشرة بقشور الرمان ومكونات بسيطة جدا موجودة عندك في البيت. هتتحصلي على نتيجة هايلة جدا من اول اسبوع في الاستخدام في ازالة تجاعيد البشرة، ازالة خطوط الجبهة ومنطقة حول العين والفم، ورفع الخدود. في نفس الوقت كمان هتديكي بياض ناصع جدا للبشرة وازالة لصبغات البشرة واثار حب الشباب. نبدأ على بركة الله في وصفتنا البسيطة بمكوناتها الجميلة جدا اللي هتفيدك اكيد مليون في المية. حالا طبعا ببدأ اجيب قشور الرمان. طبعا الرمان متوفر في الاسواق كتير جدا الفترة اللي احنا فيها دي، فاحنا بنستغل القشور بتاعته. بنجيب القشور وبنغسلها كويس جدا وبنبدأ نجففها ونحتفظ بيها لعمل الوصفات الطبيعية بصورة بسيطة. ببدأ اجيب المطحنة بتاعتي، وسواء كان عندك قشور الرمان مجففة او طازة فريش اللي موجود عندك ابتدي استخدميه. انا موجودة عندي طبعا مجففة فعادي جدا بستغلها. ببدأ اجيب كمية من قشور الرمان بالشكل ده اهو، وببدأ احطها في المطحنة بتاعتي علشان خاطر استفاد منها كل استفادة كاملة بامر الله. وببدأ اخد مع قشور الرمان مكون حلو جدا وممتاز وليه فوائد عظيمة جدا، وهو الشاي الاخضر. طبعا مناسب لجميع انواع البشرة. الشاي الاخضر من الحاجات الحلوة جدا اللي بتزلي المسامات الواسعة وفي نفس الوقت بتجدد شباب البشرة، لانه غني جدا طبعا بمضادات الاكسدة، فبالتالي هيفيدك جدا في تفتيح وتبييض البشرة. ببدأ اطحن المكونين كويس جدا مع بعضهم. محتاجة المكونات تبقى معايا بودر ناعم جدا. طحنت معايا طحن ناعم جدا زي ما انتم شايفين، لازم تبقى معايا بودر خالص بالشكل ده. ببدأ اجيب البولة بتاعتي اللي هنعمل فيها الوصفة مع بعض، وببدأ اخد من المكونات اللي معايا دي معلقة كبيرة من مطحون قشور الرمان ومطحون الشاي الاخضر. دي في معادل معلقة كبيرة بالشكل ده اهو. هو مناسب لجميع انواع البشرة، بس لازم طبعا حبايب قلبي ان احنا نعمل اختبار حساسية بسيط جدا. بناخد كمية من الماسك اللي احنا هنعمله مع بعض وبنحطها خلف الاذن. مع المكونات اللي معايا دي باخد معلقة من النشا او الميزنة. النشا او الميزنة طبعا من الحاجات الممتازة جدا اللي بتفتح البشرة وبتبيضها بصورة ملحوظة. ومحتاجة كمان مكون تاني من المكونات الممتازة جدا في تصفية البشرة بصورة حلوة، وهو معايا الارز المطحون. الارز المطحون سهل جدا نتحصل عليه، ممكن انتي تعمليه في البيت بكل سهولة. بناخد كمية من الارز وبنبدأ بعد كده نغسلها ونجففها كويس جدا، وبعد كده بنبدأ نطحنها في المطحنة، او ممكن ان احنا نجيبها جاهزة من السوبر ماركت. ببدأ اقلب المكونات مع بعضها كويس جدا لحد ما تتخلط معايا كل المكونات الجافة وتدينا نتيجة ممتازة بأمر الله بالشكل ده اهو. بعد كده مباشرة ببدأ اجيب كوب من المية العادية جدا، مية الشرب من حنفية. ببدأ اخد تقريبا كوب صغير من المية. ممكن نستبدلها بمية الورد وممكن نستبدلها بالحليب، اللي انتم محتاجينه ابتدوا اعملوا. بخلط طبعا المكونات مع بعضها كويس جدا. بسم الله. الوصفة دي جميلة جدا وهي زي ما بقول مناسبة لجميع انواع البشرة، وفي نفس الوقت هتديكي نتيجة هايلة جدا في التفتيح والتبييض. حاولوا تقروا عن فوائد قشور الرمان للبشرة، هتلاقوها فعلا عظيمة. انا محتاجة كل المكونات تدوب معايا في كوب المية بالشكل ده وما يبقاش فيه اي نوع من التكتلات. ببدأ اخد المكونات اللي معايا دي كلها وببدأ ارفعها على نار هادية لحد ما تحصل على قوام كريمي ناعم جدا. تمام. هبدأ ارفعها لمدة دقيقة على النار وبعد كده ارجع لكم تاني. بس اهم حاجة قبل ما نرفعها نتأكد تماما ان مفيش اي تكتلات موجودة في مكونات الوصفة. الخليط بعد ما نزلناه من على النار لمدة 5 دقايق زي ما بقول مش اكتر من كده هنتحصل على خليط متجانس. وعلى فكرة لو انت مش موجود عندك الشاي الاخضر ممكن نستبدله بمكون حلو جدا برضو رائع في تفتيح البشرة وتبييضها، وهو العرقسوس او عشبة العرقسوس. متواجدة بكثرة في كل البلدان وسهل نتحصل عليها. بعد ما سيبنا المكونات تهدى شوية زي ما انتم شايفين قدامكم بنبدأ نجيب زيت من الزيوت الحلوة جدا والممتازة والمعتمدة لعلاج التجاعيد بتاعة البشرة، وفي نفس الوقت بيدينا نتيجة هايلة جدا
في تبييض وترطيب البشرة وازالة البقع. الزيت اللي معانا وهو زيت لبان الذكر. زيت لبان الذكر او زيت العلك المر من الحاجات الممتازة جدا اللي انصحكم فعلا ان هي تبقى عندكم دايما باستمرار، لانها هي بس كفيلة. زيت لبان الذكر هو بس كفيل ان هو يذل كل التجاعيد الموجودة في البشرة. ببدأ اخد معلقة صغيرة من زيت لبان الذكر على مكونات الوصفة اللي معايا، وببدأ اخلطها كويس جدا. وممكن كمان تضيفوا اي نوع من الزيوت انتوا بتحبوه او بشرتكم بترتاح عليه. ممكن تزودوا اي كمية منه، برضو هيديكم نتيجة حلوة جدا بامر الله. ببدأ اخلط المكونات مع بعضها كويس جدا. محتاجة ان هي كمية زيت لبان الذكر تمتزج تماما معايا مع مكونات الوصفة بالشكل ده. طبعا الوصفات دي يفضل ان احنا نستخدمها في اثناء فترة الليل، علشان مش محتاجين ان احنا نتعرض للشمس باي وصفة يكون فيها زيوت طبيعية. تمام كده الوصفة بتاعتنا بقت جاهزة تماما. وعلى الاستخدام، قبل الاستخدام بتبقى فيه مرحلة مهمة جدا ان احنا لازم نعملها قبل استخدام الوصفة. بنغسل بشرتنا كويس جدا طبعا بالغسول المفضل، وبنبدأ نعمل اي نوع مقشر موجود عندك ابتدي استخدميه على بشرتك. المقشر بنستخدمه مرة واحدة بس في الاسبوع. ابسط مقشر ممكن تستخدميه معلقة من جوز الهند الخشن. تمام وبنبدأ نضيف عليه معلقة من الزبادي الطبيعي. بنخلطهم كويس جدا مع بعض، وبنبدأ نعمل حركات فرك دائرية بالشكل ده على البشرة. بنزيل كل خلايا الجلد الميتة لمدة 10 دقايق مش اكتر من كده. وممكن كمان نعمل مقشر بديل، معلقة من السكر، معلقة من زيت الزيتون، نقطتين من عصير الليمون، وبنبدأ نقلب المكونات مع بعضها ونستخدمها بنفس الطريقة. هتديكم نتيجة هايلة. بعد كده ببدأ طبعا اخد الوصفة اللي معايا النهاردة وببدأ افردها على بشرة الوجه كله، على الرقبة، على منطقة بين الحاجبين، منطقة حول العين، اي منطقة فيها تجاعيد ببدأ افرد عليها الوصفة اللي معايا النهاردة بالشكل ده. وببدأ اسيبها طبعا لحد ما تجف تماما معايا. ووقت الازالة يفضل طبعا ان انا ابازلها بحركات فرك دائرية علشان خاطر تديني النتيجة ممتازة جدا بأمر الله. ممكن نستخدم الوصفة اللي معانا النهاردة دي 3 مرات في الأسبوع عشان تديكم نتيجة ممتازة في التبييض والتفتيح. ولو مش عندك وقت ممكن نستخدمها مرتين بس مش أكتر من كده، وهتديكي نتيجة مضمونة 100% بأمر الله. بياض، تفتيح، ازالة تجاعيد، وفي نفس الوقت هتلاقي البشرة فيها نضارة غير عادية. جربوها وعلى ضمانتي فعلا هترجعوا تشكروني على الوصفة الممتازة اللي معانا النهاردة. بتمنى من ربنا فعلا نكون عند حسن ظنكم. اكيد ما تنسوش دايما تدعمونا بلايك وشير للفيديو. بحبكم جدا في الله. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.